السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت. غرزتنا ممكن نشتغلها بلون واحد وممكن نشتغلها بمجموعة ألوان زي ما هنشتغلها مع بعض النهاردة. الغرزة بتاعتنا هي اندماج ما بين غرزة الصدفة وغرزة البوب كورن اللي هي غرزة الفشارة. هنشوف مع بعض. هنستخدم مجموعة من الألوان التركواز والأصفر والفوشيا واللون الجراي أو الرمادي. هيكون قاعدة لكل السطور، يعني بعد كل سطر بشتغل باللون الرمادي. خيط صوف متوسط السمك معانا النهاردة، وكمان إبرة رقم 3.5 ملم. أول حاجة طبعا قبل ما نشتغل عايزين نعرفها هي عدد سلاسل البداية الخاص بالغرزة. عدد سلاسل البداية بيكون مضاعفات رقم 6، وفي النهاية خالص بنزود سلسلتين. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل باللون الرمادي لان زي ما اتفقنا مع بعض هو هيكون قاعدة معايا لكل السطور. بعد كل سطر بنشتغل باللون الرمادي، لكن طبعا بنبتدي بيه هو في البداية. هسيب مسافة من الخيط وهاجي عند بداية الخيط كده الف الخيط حلقة على الهواء. داخل الحلقة بدخل الف الخيط واخرج، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي بقى اكون مجموعة سلاسل من مضاعفات رقم 6. عندي على الابرة حلقة عشان اعمل سلسلة بلف الخيط واخرج منها. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 كده 6. هنرجع تاني نكرر 1 2 3 4 5 6، وبفضل اكرر 6 6 6 6 6 لغاية ما بوصل الى المقاس اللي احنا محددينه. هكمل وارجع لكم. كده عملت 7 مرات رقم 6، يعني انا ضاعفت السلاسل 6 اللي هي طبعا العدد بتاعنا 6 7 مرات. في النهاية خالص بزود سلسلتين 1 2، بسيب واحدة منهم وبروح للسلسلة اللي بعدها. بدخل اسحب الخيط واخرج منها. معايا على الابره حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. بكده بكون عملت غرزة حشو الاولى. وفي السطر بتاعي كله زي ما احنا شايفين بنشتغل فين. عندي حرف الفي او رقم 7. مفيش تحت فراغ طبعا اشتغل فيه. عندي حلقة امامية الفرونت لوب وعندي الحلقة الخلفية الباك لوب. بدخل في الباك لوب من السلسلة. لما باجي اعمل غرزة الحشو ما بلفش الخيط على الابرة، بيكون معايا حلقة بدخل مباشرة اسحب الخيط بقى واخرج. كده معايا حلقتين الف خيط واخرج منهم. السطر بتاعي كله بشغل غرز حشو. ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. بكمل بقى الراوند بتاعي كله بغرز الحشو سنجل كروشيه وارجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. اخر غرزة هنشتغلها مع بعض عشان نبتدي نغير اللون الجديد. بدخل اسحب الخيط واخرج. مش هخرج بقى باللون الجراي، لا هجيب اللون التركواز. هلف حلقة على الهواء واقفله كمان عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. طيب اللون الرمادي المفروض ان احنا بنشتغل فيه في السطر اللي هو طبعا بعد اللي احنا نشتغله دوت. يعني محتاجة ان انا اسحبه معايا او انك بتقص الخيط وبتبتدي توصليه من الناحية التانية. 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. طبعا انا ما بحبش يعني اقطع واوصل والكلام دوت. فهجيب معايا الخيط اللي عايزة اسحبه ظهر حرف الفي. عندي حرف الفي او رقم 7 هنا. بجيب الخيط ده في ظهره بالشكل دوت. بعد ما اشتغلت 3 سلسلة هسيب 2 فراغ من تحت. يعني انا كده اشتغلت فوق الفراغ الاول، هسيب بعد منه 1 2 وهروح لرقم 3. بدخل تحت حرف الفي واشتغل 5 غرزة عمود بلفة بالشكل ده كده 1. وهنعيد مع بعض ازاي بنشتغل غرزة العمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط، بيكونوا حلقتين. هدخل نفس فراغ هو هلف الخيط واسحب واخرج. كده عندي على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين بقى 2. هنلف الخيط ونخرج منهم 1 2. بقى كده عندي انا اشتغلت 2 عمود. تالت عمود 4 5. زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت كده عندي 5 غرزة عمود بلفة في فراغ 1 وعملت غرزة صدفة. هاجي هسيب من تحت 1 2 واروح لرقم 3 بلف الخيط على الابرة. بسيب فراغين واروح لرقم 3 واشتغل 5 غرزة عمود بلفة. وفي النهاية بقفلهم غرزة بوب كورن يعني غرزة فشار. وطبعا غرزة الفشارة عشان نشتغلها بنشتغل الأعمدة كاملة وبعد كده بسحب الحلقة. هوريكم ازاي. كده 1 تاني في نفس الفراغ 2 3 4 5. هسحب الخيط لفوق كده بالشكل دوت. وزي ما احنا شايفين هاجي هنا من الأمام
هدخل، شايفين اول عمود اشتغلته من ال5 دول بنزل تحت حرف الفي بتاعه اهو، بدخل واحط معايا كمان على الابره الحلقه اللي انا كنت سحباها لفوق، واخدها واسحبها واخرج بيها من تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين، وهقفل بسلسله. الطريقه دي كده خلاص خلصنا غرزه البوب كورن. اول حاجه عملناها 3 سلسله، سيبنا فراغين بعدها، وبعد كده غرزه صدفه، سيبنا فراغين ورحنا اشتغلنا غرزه بوب كورن. هلف الخيط على الابره، بسيب فراغين تاني 1 2، وفي رقم 3 بروح اشتغل غرزه صدفه مكونه من 5 عمود بلفه. ده 1 اشتغل طبعا تحت حرف الفي كامل، 1 2 3 4 5. كده خلاص خلصت الصدفة. بسيب فراغين، بلف الخيط على الابرة 1 2، وراح اشتغل كمان 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5. بعد ما خلصت ال5 بسحب الخيط بتاعي لفوق زي ما احنا شايفين، وعند اول غرزة اشتغلتها من ال5 بدخل تحت حرف الفي تحت الضلعين الامامي والخلفي، واسحب معايا على الابرة الحلقة اللي انا كنت سحباها لفوق من تحتها بالشكل ده، واعمل غرزة سلسلة زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. طيب السطر بتاعي كله بيكون بنفس الطريقة، بسيب فراغين وفي التالت بشتغل صدفة، اسيب فراغين وفي التالت بشتغل بوب كورن، لغاية طبعا ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلصت خلاص السطر بتاعي ما عدا اخر غرزة هنشتغلها مع بعض عشان نبتدي نغير اللون تاني للون الرمادي. كده بيكون خلص السطر معايا زي ما اشتغلناه مع بعض. هلف الخيط على الابرة وبسيب 1 2، وفي اخر فراغ بيكون جايب كيرف مايل طبعا ناخد بالنا منه، بشغل عمود بلفه. طيب نشوف بقى هنغير اللون ازاي. بلف الخيط على الابره، انا كده معايا حلقه ولفيت بقى حلقتين، بدخل فراغي الف الخيط واسحب معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون، بعد كده ارجع اسيب اللون التركواز وهلف الخيط بقى ايه باللون الرمادي واسحب من الحلقتين الموجودين عندي على الابره. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه، برتفع سلسله وفي اول فراغ بشغل غرزه حشو. لو بشتغل بنفس اللون التركواز يعني الرمادي والتركواز بس بسحب معايا زي ما احنا شفنا المرة اللي فاتت. لو هسيبه في المكان ده هشتغل بالالوان اللي معايا وارجع اخده بنفس المكان، لكن لو انتوا هتشتغلوا حاسين ان انتوا تسحبوه تاني في المكان اللي انتوا عايزينه بتسحبوه معاكم. هسيب بعد كده هاخد سلسلتين 1 2، وهروح اشتغل فين، انا عندي هنا 1 2 3 4 5، هعد 1 2 وفي رقم 3 هعمل غرزة حشو، ارجع 1 2 سلسلة وهروح هسيب الفراغين واروح فوق غرزة البوب كورن وبعمل غرزة حشو 2 سلسلة 1 2، ونروح للعمود رقم 3 1 2 رقم 3 بدخل واعمل غرزة حشو 2 سلسلة 1 2 فوق غرزة البوب كورن بعمل حشو، وهكذا. طبعا السطر بتاعي كله سلسلتين حشو سلسلتين حشو سلسلتين حشو، واحنا طبعا شايفين المكان اللي فيه غرزة الحشو اما في منتصف غرزة الصدفة او فوق غرزة البوب كورن. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين، بعد ما خلصت اخر غرزة حشو باخد 1 2 سلسلة وفي تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبعمل غرزة حشو، بنغير فيها اللون للون الجديد. السطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر رقم 1، بسحب بقى الحلقة الجديدة من الحلقتين عندي طبعا كالمعتاد لانك هتسحبي اللون الجراي من الناحية التانية رمادي فبتسحبيه معاكي. 1 2 3 سلسلة وهلف بقى شغل الناحية التانية وهجيب الخيوط اللي بسحبها معايا في الخلف بالشكل ده اهو في ظهر حرف الفي. هروح اشتغل فين، هنسيب السلسلتين دول واروح فوق غرزة الحشو اللي في المنتصف واشتغل غرزة صدفة تانية مكونة من 5 غرزة عمود بلفة. 1 في نفس الفراغ 2 3 4 5. ما باخدش اي فراغات من فوق، هروح لغرزة الحشو التانية بسيب السلسلتين واروح للحشو اللي فوق البوب كورن
بشغل 5 عمود بلفة وبقفلهم غرزة بوب كورن زيها بالظبط. 1 2 3 4 5. بسحب الخيط لفوق وباجي عند اول عمود اشتغلته بدخل تحت حرف الفي في الفراغ الصغير ده، وباخد معايا على الابره الحلقه طبعا اللي كنا سايبينها وبسحبها من تحتها وبقفل بسلسله. السلسله دي مش مسافه على فكره، السلسله دي بتقفلي البوب كورن بس. هلف الخيط على الابره، ما باخدش اي سلاسل من فوق، لكن بسيب السلاسل الاتنين اللي تحت وبروح اعمل 5 غرزه عمود بلفه لعمل غرزه صدفه. 1 2 3 4 5. والسطر بتاعي كله بيكون بنفس الطريقة، بكمل بنفس الطريقة، والسطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر رقم 3. بصوا زي ما احنا شايفين، تفضل بقى غرزتي كلها زي ما احنا شايفين، صدفة بوب كورن صدفة بوب كورن، وتداخل اللون الرمادي او طبعا اللون اللي انت تحدديه في المنتصف بيكون شكله جميل جدا جدا ومميز. طيب بنكمل بقى بنفس الطريقة، مش هطول عليكم اكتر من كده لان الغرزة سهلة جدا وبسيطة وشكلها مميز وجميل. بكرر السطر رقم 2 و3، ارتفع بقى ارتفاعي كله لغاية فوق 2 و3 2 و3 2 و3 وهكذا. طيب نقدر نعمل بغرزتنا النهاردة ايه؟ تقدري تعملي كوفية، تقدري تعملي بلوزة او بلوفر، تقدري تعملي منها مفرش او بطانية بيبي او مفرش سرير، تقدري تعملي منها شال مستطيل، تقدري تعملي منها طاقية، اي حاجة طبعا ممكن تخطر على بالك تقدري تستخدمي غرزتنا النهاردة فيها. وزي ما قلت لكم هي اندماج ما بين غرزتين بس بطريقة سهلة، اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وانها تنول اعجابكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو بفضل الله ليس امرا طبعا ان انتوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.